السلام عليكم البنات، المتتبعين والمتتبعات ديالي. اليوم غنحضر معكم واحد les pancakes اللي هو تيجي زوين وزوين بزاف. ويلا معايا مع المقادير وطريقه التحضير. الا عندك غير جوج بنانات وجوج بيضات في الدار غتفرحي وليداتك باقل حاجة. يلا معايا باش نحضروهم ونشوفوا المقادير وطريقه التحضير، وما يكون على الخير. اللهم ديمها نعمه واحفظها من الزوال يا رب. تبعوني فضلا وليس امرا. السلام عليكم، كي دايرين المتتبعين والمتتبعات ديالي؟ نبداو على بسم الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اليوم البنات، المهمات، الاولاد اللي تيشاهدوا القناة ديالي، مرحبا والف الف مرحبا في شي داري مع خديجة. نتمنى لكم ان شاء الله الصحة والسلامة والتوفيق، ويرفع علينا ربي هذا الوباء ان شاء الله يا ربي، واللي تينوي شي حاجة الله يسهل له فيها ان شاء الله يا ربي. اليوم غنحضر معاكم احسن بانكيك لاطفالكم اللي هما تيجيو غزالين وزوينين البنات، مذاق وشكل. اليوم غنحضرهم لكم بواحد المذاق اللي هو رائع رائع كيري يا البنات، اللي هو تيجي زوين. وتبعوا معايا المقادير وطريقه التحضير، وتبعوا الفيديو حتى الاخير باش يعمل فائدة وتستافدوا حتى نتوما اكثر. ونتمنى ان شاء الله نكون تندير شي حاجة اللي تستافدوا منها وتفرجوا في الفيديو ديالي ويعجبكم ويكون المحتوى ديالي زوين ان شاء الله يا ربي. نتمنى خير. اليوم البنات جبت لكم هاد les pancakes كما قلت لكم ديال الاطفال اللي هو تيجي زوين. نبداو مع المقادير وطريقه التحضير، وما غيكون غير الخير ان شاء الله يا ربي، بفضل الله ان شاء الله وفضلكم. عندنا جوج كيريات، خمارة وحده، عندنا نص كاس ديال الزيت، كاس ديال الماء، جوج كيسان ديال الدقيق، وعندنا البنات جوج بنانات، جوج بيضات، جوج معالق ديال نيدو غبرة. الا ما عندكمش نيدو غبرة ممكن تعوضوه بنيدو هذا بحليب عادي. وعندنا البنات هنا 3 المعالق ديال سنيده. وندوزو دابا باش نحضروا ان شاء الله معكم هاد البانكيك. تيحضر في الخلاط الكهربائي، تيجي زوين ولذيذ، وقلت علاش ما نحضروش مع المتتبعين ديالي ان شاء الله يا ربي. كلشي تيتخلط في دقه واحدة البنات، ما نفرقوش هادي من هادي، كنخلطوا بيض وطحين وكلشي في دقه واحدة. هانتوما تشوفوا معايا ان شاء الله، وتبعوا معايا الفيديو كامل البنات حتى الاخر، وفرحوا حتى نتوما راسكم وفرحوا وليداتكم وزينوا طبيلتكم بهاد les pancakes. عندنا جوج كيريات كما قلت لكم، واللي ما يديرش عنده كيري راه هو اللي تيعطي واحد المذاق رائع. ها هما عندنا البنات هاد السكر ونيدو جوج معالق الحليب غبرة، تنديروا كاس ديال الماء. هانتوما تتشوفوا معايا كاس ديال الماء بارد ماشي سخون، والزيت البنات نص كاس، نديروا الخماره. هذا سريع التحضير، دغيا تيوجد. حتى تبغي تقدمي طبيلتك وتوجديه دغيا زعما بالزربه، ما تيشدش الوقت. داك الكيري البنات هو اللي يعطيه واحد المذاق، وممكن ديروا vanille. انا ما اتكلمش لكم على vanille، هذا نجيبها. هانتوما تتشوفوا البنات عاد زدت ال vanille، ها هي تتعطي واحد النكهة زوينة. واللي ما عندوش هذا، اللي ما عندوش كيري في بلاتي البنات سمحوا لي نخلطوا بعدا هاد المكونات هادو هما الاولين، عاد نزيدوا عليهم الموز. اللي ما عندوش كيري في الدار ممكن يعوض بالفرماج عادي، بالفرماج البنات عادي. هانتوما تتشوفوا ولكن كيري راه كيعطي واحد المذاق ما نقولش لكم. صافي البنات تنحضروا هذوك جوج موزات اللي عندنا حتى هما، تنديروهم من الفوق، نقطعوهم غير تقطاع عشوائي هكايا. والبنات هذا راه تيجي زوين، وغنديرهم غير صغار في ديك المقله اللي هي عندي. صافي تنخلطوا هاد المكونات كلهم، غنطحنوهم ونرجعوا معكم ان شاء الله. هانتوما تتشوفوا فيه تيتطحن، هانتوما تتشوفوا البنات تطحن، هانتوما تتشوفوا راه تطحن، وهانتوما تتشوفوا كي جا غزال. دابا البنات غنبدا نطيبو في هاد المقله هادي اللي غنطيب فيها البانكيك، تيجي زوين ان شاء الله. ندير هاد السخن وغنبدا نطيب فيه مباشرة البنات، ماشي عادي نخليه حتى يخمر ولا تيرتاح ولا شي حاجة، تنطيبوه مباشرة. صافي البنات غنخويه من هاد الخلاط الكهربائي ونديرو في هاد الطاسه هادي. لا هاد الغراف ولا الكاس اللي غادي نديرها منه، نخوي منه نيشان في المقله ان شاء الله. انا بديت نخوي البنات في هاد المقله، نخويو القياس اللي غادي نديرو به بانكيك. صافي خليهم دابا حتى تنحسوا بهم بداو تيتحمروا من الجناب، وترجعوا باش نقلبوهم معكم ان شاء الله. نقلبوهم معكم البنات، هانتوما تتشوفوا هاد المقالي هادو خصهم يتنقص ليهم البوطه حتى للحد البنات. الا ما نقصناش ليهم راه تيلهفوا دغيا. نتوما تتشوفوا انا راه دابا نسيتهم كاع. تشوفوا كي جا غزال ما شاء الله ورطب. وعارفين شنو موكلين لوليداتنا، الفرماج، البنان، البيض، داكشي صحي كله صحي. صافي غنقلبوا نخليو هادو حتى هما تيطيبوا ان شاء الله، ونوريكم الشكل النهائي ديالهم البنات. راه غير تيشدوا راسهم شوية هكا تنقلبوهم باش تيجي كي هاد الوجه كي هاد الوجه. راه سبق ليا وطيبت معكم في هاد المقله هادي، غير دابا البنات خاصني نقص ليها في الحقيقة بزاف، تتبغيش هي تكون مجهده. الا كانت مجهده تتلهفهم ليك العافية شوية، معليش البنات. الناس اللي ما عندهمش هاد المقله هادي اللي انا درت فيها هادي، ما عندهمش في هذا في المنزل ديالهم، ما متوفراش عندهم، ممكن البنات يديروا غير بهاد المقله هادي ديال الصفار، وتاخدي قياس واحد باش انت ديري بانكيك صغير. بغيتو ديروه كبار تديروه كبار. دابا نوريكم القياس اللي غتاخذوا في هاد المقيله هادي ان شاء الله. تاخدي القياس البنات ديال على حساب القياس ديال الاخر اللي خديتي بهاد الطريقة هادي. ها حنا خدينا دابا بحال راه حنا دايرينو في شي moule، بحال راه درناه في هادي. شفتوا دابا نطيبوه غير في هادي البنات باش نوريكم نيت حتى الناس اللي ما عندهمش هاد المقله هادي. المهم الحمد لله راه كلشي متوفر في كوازن العيالات المغربيات والمصريات والتونسيات والجزائريات، والمهم كلشي راه متوفر عندهم في المنزل والحمد لله. دابا ندير معكم ان شاء الله في هاد المقله هادي، وتاخذوا حتى هو تاخذوا بها الفورمة ديالها عاد تحسوا بها بدات تطيب من الجناب وتتقلبوها. صافي البنات هانتوما شفتوها شدات راسها، غادي نقلبوها. هاد المقله البنات اللي شفتو عندي انا والله العظيم الا تندير فيها البغرير، ندير فيها بانكيك، ندير فيها البيض، اومليط، المهم كلشي تنديرو فيها البنات كما تيقولوا هاد الحلاب تيقولوا كلشي تديري فيها، راه كلشي تنديرو فيها والله العظيم هانتوما. ولكن راه غزاله، كنت شريتها شحال هاد راه زعما بدات تتقدم عندي، ولكن ما نقولش لكم زعما الله يعمر لها الظهر. انتم تتشوفوا دابا الناس اللي بغاو كما قلت لك ما عندهمش هذيك المقله يديروا حتى في هذه راه تيجي زوين. انتم تتشوفوا معايا طيب عادي حتى هو بحالو بحال الاخر، تدهنوا بالزيت، دهنوا على حساب الاختيار ديال كل واحد. وانتم تتشوفوا البنات ضروري تنديروا خبيزه وبنيتها، ها وحيده جاتنا وحيده وشاط لينا منها واحد شوية، درت وحيده صغيرة ها هي. صافي دابا ندوز باش نوريكم الشكل النهائي ديالو ان شاء الله كيفاش تيجي. وهو الشكل النهائي البنات ديال les pancakes اللي حضرت معاكم اليوم، ودرت شوية نوتيلا في واحد الطبيصيل اللي بغى يهز يدهن وياكل، ما ندهنهمش ليهم. عيد البنات هادو تنحتفظ بهم انا في الثلاجة، نديرهم في طويصه، وفين ما بغاو ولادي هذا تنديرهم ليهم، ولا بغينا ناكلهم تنديرو. تدهني القياس اللي بغيتي بالشوكولا ولا بالمربى ولا باش ما تشهيتيهم وتتاكليهم ان شاء الله. انا قدمتهم معكم بالصحة والسلامة، ونتمنى ان شاء الله ديروا لي تشجعوني فضلا وليس امرا، وكثروا لي البنات من les j'aime اللي شاف الفيديو يدير j'aime فضلا وليس امرا ويشاهد الفيديو حتى الاخير. وما بقى لي غير نقول لكم شهية طيبة والى وصفه اخرى ان شاء الله. وشوفوا البنات راه تيجيو زوينين، قطع معكم واحد الوحيدة تيجيو غزالين من الوسط. ها نتوما.